aujourd'hui c'est un match de coupe. volontairement انا ندي معايا دي زون، ندي معايا رجال جايين نلعب كوب، ندي معايا رجال ماتش اليوم تاع الرجال. لا كوب سي با الشامبيون وين تلعب فوتبول، راك بلو عليز نسحق رجال تفلط بالعشيه مليو كاع تدريبي نسحق كاع يد وحده بريبارينا مليح ماتش راح نلعبوه كنت برشلونه ولا ستيل الماتش كيما قلت لي الماتش نعرف كاع لي كاليتي تاعكم عبالي كاع الوقت تقدروا تروحوا بعيد اليوم كاع كل يد وحده تروح نتوما انا اللي جا باش يعاوننا كاع ندخل في لامبورطونس تاع الماتش. ديما نقول لكم لو ماتش يتلعب انديفيديوالمون، سي نديو لي ديال 30% نديرو دو الماتش انديفيديوالمون. لازم نكونوا الوالا نكونوا حروشه ندو كاع لي باك تسمع طلب صاحبي ما يخش لابارتي. الماتش اللي فات كنت جاي الدقه الاولى امين مع اسامه وقاسمي نحف هضره سا سوا اللي يكون ما يدخلش لابارتي انا ندخل في لابارتي. نقدر نكون انا، يقدر يكون اكس، يقدر يكون ايكغيك. نكوراجي صاحبي حتى لا دنيا مينيت ما نخاف والو اللي تكون نجيريوها. ماركاونا في ديبي دو ماتش صاري ماركينا في الاول نورمال نكملوا بمامي ونحطوا البالون لي 5 مينوت الاولى اون دوا با غاردي لا بال في لي 18 ما نعرفش كيف ادفيرس كيما وسط نشدوها غاردي دوك شتو دلا كاباري بلاسيو في النار غاردي كونطوي بلاسيو في النار تلعبوا بالفوتبول تاعكم جيبوا بارتيكا. قلت لكم كيفاش تلعبوا نلعب 11 11 وانا 12 ما نربحش زهران لي بارتي تاعي ما يلعبهمش كاين بلا شونس مي الفو نابليكيو نلعبو نبينو بلي عندنا اون ايكيب. ما درناش ان باركور وين جينا به زهر. جينا هنا باش نغلب. انا نغلب انا ما نعرفش نخسر، انا ما نحبش الحق لهنا نربح. خاطر على بالي بلي كان تاعكم كل واحد يسحقوا من 200%. نحبوا يكون واجد هنا يكون واجد 1000% باش يدير ان بارتي. سي واحد يخطو 5 مينوت على فان نسحقو يمد لي كاع اي واحد نسحقو في تو مومون يقدر اي واحد يخرج. قلب خاوه ما نخرج حاجه ما نخرجش من لابارتي سا سوا واش كان بقى كونسونتي في لابارتي ما تلعب حتى واحد كاع تاعكم بوسون ديكيب قاسمي صبري بالحاج بقدي امين خالد حفيظ وائل سمير اسلام مجيد الشيما اللي يلعبوا به الشيما اللي يلعبوا به كاع في لي ماتش داكور. نلعبوا لا 4 2 3 1. كي نقول لا 4 3 2 1 ماشي معناتها حنا نلعب بمجيد برك. شو جماعه لا بارتي نبداو 5 مينوت جوي البريسينغ نديرو هنا ما نستناوهمش نلعبوها اول ماتش وين تلعب ما نخليهم يجوا عندنا وما نبقاش نروح لهيه في لي دو كوتي هادو. هنايا 20 متر وهنايا 20 متر طالع. هنا لا ديفون لي كات ديفونسور تاعنا يكون هنا في الديفونس بلا ومن بعد يجي لي زاتاكو تاعنا لهنايا. سينو اون بيرد لا بال نحبس لهنايا ومن بعد نخدم بريسينغ ما نخرجش. نجيو لهنايا مجيد اسلام سميع وائل حفيظ خالد وامين با ديفونس تاعك طالعه كاع اوب نبداو بالوسط ما نخليوهاش فارغ. اسلام لا باش الكوتي غوش ادخل عندنا بالحاج راح يلعب الكروار سي بالحاج ديال الكروار بزاف ارسق لهنايا يلعبوا قلب دو زافونسون. ادخل دي جوار وادخل وخدم كموالف تروح لابال ان بلاسمون بك وائل الكوتي دروا عاودوا لي البلاسمون تاعك برك. سميع ما تحاولش عليه لو باس هما اللي كانوا شويه طول ولا مليح عندك بتيت طاي تريح هنايا مور لي زاتاكو تاعك لي بتيت باس حوش غير في لي كولوار. حفيظ خالد تيرا مقسوم على زوج ما يحبكمش تجيو في جهه تيرا مقسوم وحطوا لابار. حفيظ ماشي بارسلون حط لابار نبينو بلي ما نلعبوش خلاص عندنا اون ايكيب اللي تخرج البالون نحطوا لابار ونلعب. امين اسامه سون كومونتير ما نهضرش صبري يبيت لي فوق هنايا يبيت لي فوق العب الاول دي لابار بلاطوش اشوري
ودي لي بال تشوف بال تكون جاي في السما ما تسناش حتى نروح الاول قبله موح والكروه تاعك صبري تبان 90% ما طلعش ناخذ كوتي غوش موح او هنايا سي تشوف لي سي راك درت اكسيون تولي لهنايا خالد طب طبط ما دي عاود يولي ما تروحش تروحني موح سطو ما نقول لك ولا كنا ماركين وكنا ملاح ريح ما نحوسوش بصح جماعه سوا كان سكور نبقاو كونسونطري في لابارتي نبقاو كونسونطري في لابارتي ونشدو 5 مينوت نشوف لادفيرسير كي نقول لكم نلعبوا قباله نحوسوا على البيت ولا شدوا اللعب تاعنا ونخرجوا اسلام لعبوك 200% 200 والماتش تاع اللي فات لعبوك قلبوا لعبتوا 100 تلعبوا 200 تلعبوا 200 ولا سور ما تجيت ما تخرجليش تريح لي في الماتش الصون في الواقع صافاس جاي حط اوبلي فاسي اوبلي لي ماتش فاتو نسى كلش ستا الماتش وين دو كوب حط كيما الماتش الاول في الاول حاول بليس سيري بزاف اللعب سيري ما تخرج ما تحوس على صاحبك لا اكس ايكغيك سيري يعني 80 دقيقه اللي يعني 80 دقيقه العبها لي اوبلي كاصحاب العبها بلي كانت تاعك حط البالون مليح شد مليح العب ونرش لقدام الاربيتراج كاين شويه ننساو الاربيتراج فادفيرسير ننساوه 80 دقيقه من اللعب ماركي 4 3 2 على بالي بيت عندكم دي كاليتي وتقدروا ديروهم كرون ماتش داكور هيا نجم هاي Encore,